إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في الإذاعة ديالكم 36.6. Bienvenue dans la nouvelle station radio marocaine 36.6, toute une nouvelle station radio marocaine qui vous écoute 24 heures sur 24 heures. إذا selon vous, notre station radio est la meilleure station radio marocaine. Il n'y a pas une station radio marocaine mieux que nous. إذا on est toujours au top. إذا merci beaucoup, merci, c'est grâce à vous, merci beaucoup d'avoir choisi notre antenne. إذا غادي نمشيو للموضوع ديال الحلقة ديالنا ديال اليوم، موضوع صعيب بزاف، موضوع واعر، موضوع ما عمر شي راديو ناقشو. إذا حنا ماشي حنا اللي كنختاروا المواضيع، سي تا فوا شوازير اي فوز افي شوازي اوجوردي الموضوع ديال الأحلام، لي غاف. ملي كنا صغار اون افي توس دي غاف، ملي كبرنا ما استطعناش نحققوا الأحلام ديالنا. علاش بوركوا وي لو بروبليم. إذا بصيفة ليكيب ديالي، أنا صيفة ليكيب ديالي 11 واحد، معاهم الكوزينه، معاهم لي ان ايكيب بيان ايكيبي. صيفطهم ديالو ان سونداج في افريقيا وسونداج في اوروبا. صابوا ارقام مخيفه، صابوا ان بورسونتاج ديال 0.01 هما الناس اللي كيستطيعوا يحققوا الاحلام ديالهم في افريقيا. بار كونتر في اوروبا 80% ديال الناس اللي كتحقق الاحلام ديالها. دري في اوروبا في المانيا خصوصا كيحلم الاج دو 7 يعود انجينيور ديتا، ابخي 25 يعود انجينيور ديتا. بار كونتر في افريقيا لا، ما كنستطيعوش نحققوا الاحلام ديالنا. علاش؟ سي تافوا نو دير où est le problème sur le numéro WhatsApp 05 206 206 205 ou vous pouvez simplement nous appeler sur les deux numéros suivants 05 205 205 309 ou 05 205 205 190. لما عندكم الصوت غير بيبي وحنا نصونوا عليكم. اذا عيطوا لينا ولا كتبوا لنا هنا تحت الفيديو دون ان كومونتير شنو كان الحلم ديالكم، شنو هو الحلم ديالكم، ومن كبرتوا واش استطعتوا تحققوا الحلم ديالكم ولا لا. اذا غادي نمشيو، ربما غادي نقراو الميساج ديالكم. لا، معنا اتصال. الو، السلام عليكم، يا مرحبا. الو، وعليكم السلام. الصراحه نهار كبير هذا ملي شدت لي رقم التليفون ديالكم. مرحبا لاله. لا لي خطيك، هذه اول مشاركه ليا في لا راديو اون جينيرال. وي تفضلي، قدمي راسك لاله. الله يكثر بك. وي معك ورده 30 سنه من المحمديه. إذا لاله ورده 30 سنه من مدينه المحمديه. مرحبا بكم، مرحبا بالناس المحمديه. دونك ان بتي رابيل بور لا فريكونس المحمديه 25000 ميجا هرتز، لا ميم فريكونس ا كازا بوزنيقه غابه، سي لا ميم فريكونس 25000 ميجا هرتز. اذا لاله ورده، الموضوع ديال الحلقه ديال اليوم هو لي غاف، هو الاحلام. مني كنتي صغيره شنو كان الحلم ديالك، ودابا مني كبرتي ولات عندك تبارك الله 30 سنه، واستطعتي تحققي الحلم ديالك ولا لا؟ صراحة فكرتيني. الحلم الحلم ديالي فاش كنت صغيرة هو نتزوج ببيلوت كيسوق الطيارة. ودابا الصراحة تزوجت، غير هو ما تزوجش بيلوت ديال الطيارة، تزوجت بشيفور ديال الطاكسي كيدير المنصورية بن يخلف. بحال مالو تا هو راه شيفور. لا الله يودي، بحال شيفور، بحال بيلوط، بجوجهم تابعين لوزاره التجهيز والنقل. اذا ميرسي بوكو. يمكن لك ورده. الو، السلام عليكم. الو ورده. اذا كينقطع الاتصال على مدام ورده. دونك عندها 30 سنه، كان الحلم ديالها سون غافيتي ديبوزي ان بيلوت. اذا فين كاين الديفو؟ واش في الديفو فينا حنا اللي كنحطوا حلم وما كنخدموش عليه باش نحققوه، ولا الديفو في الهواء الطلق؟ اذا هذا هو السؤال اللي سولنا الدكتور احمد الراكول. اللي تي بريفي باش يكون حاضر معنا، مي مالوغوزمون الي بارتي او بريزيل بوغ اسيستي ان سواري دو شاكيرا. سولنا هذا السؤال: هل عامل التربه له دور في تحقيق الاحلام؟ كان الجواب ديالو كالاتي. تحية لك السياسيين وتحية للمستمعين الكرام داخل وخارج الوطن. هو بالنسبة لهذا الموضوع هذا لا علاقة له لا بالانجراف لا بالتساقطات ولا بالتسحور، ولا موضوع باين وواضح. راه كيف يعقل إنسان ما تيفيق حتى للجوج ولا 3 ديال النهار، كيفاش غيحقق الحلم ديالو هذا؟ واش غيحققو بالحزق؟ ما يمكنش. خاصو ينوض يخدم، خاصو ينوض يدي ميرتي، ينوض يقلب على راسو. وملي تيفيق تيمشي يقلب لك تشويكه، يقلب لك الخطيط ديال اللحيه واش باقي مزيان. راه مصيبه، راه مصيبه سياسي. وشوف عافاك اخر مره اتصل بيا الا كانوا بحال هاد المواضيع هادو. السلام عليكم. اذا il a répondu زعما merci notre coach personnel et professionnel, merci notre grand docteur d'avoir intervenu et de nous avoir donné cette réponse. قال لكم بان الديفو ما كاينش في المحيط، الديفو ما كاينش في التربه، المحيط كاين فينا حنا اللي ما كنخدموش على الاحلام ديالنا. ما يمكنش تحلم حاط ان غيف قدامك ولا ان اوبجيكتيف وكتبقى ناعس وبغيتي داك الحلم داك لوبجيكتيف يجي حتى لعندك، لا ما يمكنش. اذا
الى غيزون دكتور كنتي استاذ اللي كنتي كتصنت لينا دابا ولا كتفرج فينا في سيغ نوتر باج فيسبوك اوفيسيال راديو 36.6 فريمون ميرسي بوكو دافوار اذا غادي نمشيو ديريكتومون باسكو comme ils disent les Français واحد البروفيرب واحد لا ريبليك pour réaliser une chose très extraordinaire commencez par la réveil حلموا ولكن نوضوا خدموا ديروا شي حاجه راه ما يمكنلكمش تبقاو مريحين والله يرضي عليكم اذا غادي نقراو لي ميساج ديالكم لا معنا ان ابيل غادي نمشيو معنا ان اوديتور سي parmi les auditeurs fidèles de notre radio 36.6 اذا الو السلام عليكم يا مرحبا المولودي الو كتسمعني وتنسمعك ابو ياسين تبارك الله عليك والله يبارك فيك. اذا السي المولودي الموضوع ديالنا ديال اليوم موضوع شويه الو المولودي باقي كتسمعني اذا السي المولودي الموضوع ديالنا اليوم هو الحلم هو داك الشيء ديال ملي كتكون صغير كيكون عندك حلم اش يمكن لك تقول للمستمعين الكرام السي المولودي ويا ودي الحلم ديالي انا كنقول الشباب يحلموا بزاف يحلموا مادام هناك حياة هناك امال. اذا اييه مادام هناك حياة هناك امل غنسولك حتى السي المولودي حتى ملي كنتي صغير شنو كان الحلم ديالك ودابا ملي كبرتي وصلت لك ابو ياسين وصلت لك الله يرحم لك الوالدين. انا كنت صنت لك انا راه الحلم ديالي في شكال رانا ملي كنت صغير كنت كنشوف جدي مجوكوش بربعه ديال العيالات شي كيسكي من البير شي مخارجه الغلم شي اللي عندها شي شقوه في المحل كديرها وكان الكالم ما كاين لا مشاكل لا صداع لا مخاصمه لا والو وكان عندهم براد وكاس داك الكاس كانوا كيتناوبوا فيه بربعه. ودابا انا بو ياسين باش نحقق الحلم ديالي ونولي بحال جدي الحمد لله رانا خدام شويه رانا نجوكش بجوج ديال العيالات وباقا لي جوجات باش نكمل الحلم ديالي ان شاء الله سي المولودي. اذا لما فهمت السي المولودي انه كان الحلم ديالك وتولي بحال جدك تجوج بربعه العيالات. اذا السي المولودي واش ما كنتوش بان هذا الحلم اللي كان عندك ماشي لوجيك؟ واش الناس كتحلم تولي بيلوت انت كتحلم تولي يعود عندك اربعه العيالات؟ كيفاش كتشوف هذا الحلم اللي كان عندك السي المولودي؟ وما كاين لا بيلوت تاع الطياره لا والو انت ما تسحب السواق ديال الطياره والو ترابرك البطوله ديك تاع النرويج اقول هذاك بيلوت تاع الطياره ياخذ ربعه العيالات والله تيشجوه ما يبقى يطير لا ولا الطياره. شكرا سي المولودي شكرا ميرسي بوكو. اذا كله الحلم ديالو كله لو غاف ديالو. اذا مولودي بلوز او موا راه استطاع هو في طريق تحقيق الحلم ديالو باقي لي غير جوج عيالات يحقق الحلم ديالو. اذا كونط موا دونك il me reste qu'à vous souhaiter donc voilà n'oubliez pas باش تحطونا دون ان كومونتير تحت هذا الفيديو شنو كان الحلم ديالكم ملي كنتوا صغار ودابا ملي كبرتوا واش استطعتوا تحققوا الحلم ديالكم؟ الا ما استطعتوش قولوا لنا علاش شنو هما لي زوبستاكل اللي ما خلوكمش تحققوا الاحلام ديالكم. اذا دونك voilà on arrive à la fin de cette émission il me reste qu'à vous dire à la prochaine.